بحوزته حشيش وآيس وسلاح، مفاجآت مثيرة في تفاصيل القبض على التيك توكر شاكر محظور. أهلا بحضراتكم معنا في الوطن لايف وتغطية إخبارية جديدة لأهم الأحداث على الساحة المحلية وخاصة في قضية التيك توكرز اللي منتشرة دلوقتي. لسه بتواصل الأجهزة الأمنية ضربتها الحديدية لنشر الأمن والأمان ومنع المحتوى المخالف الذي يضر بالمجتمع المصري. تفاصيل جديدة كشفت عنها الأجهزة الأمنية في بيانها عن القبض على التيك توكر محمد شاكر الشهير بشاكر محظور دلوقتي. وقالت الأجهزة الأمنية إنه أثناء إلقاء القبض على البلوجر الشهير شاكر محظور تم العثور بحوزته على مخدر الآيس المشهور بمخدر الشيطان ومخدر الحشيش بالإضافة إلى سلاح ناري غير مرخص. هنعرف مع حضراتكم التفاصيل كاملة من خلال اللايف الحالي. ألقت أجهزة وزارة الداخلية القبض على صانع محتوى ومدير أعماله، وذلك بعد ورود عدة بلاغات تتهمها أو بنشر مقاطع فيديو عبر مواقع التواصل الاجتماعي تتضمن اعتداء صريحا على القيم والمبادئ الأسرية، إلى جانب إساءة استخدام تلك المنصات لتحقيق أرباح مالية غير مشروعة. المتهم الأول مقيم بمحافظة القاهرة، كان يدير صفحته الشخصية على مواقع التواصل الاجتماعي يبث من خلالها محتوى يتضمن إيحاءات وسلوكيات تتنافى مع القيم المجتمعية بهدف جذب أكبر عدد من المشاهدات. وبحسب التحقيقات فإن المقاطع المنشورة تضمنت عبارات وسيناريوهات تمس البناء الأخلاقي للأسرة المصرية، ما أثار استياء واسعا بين المتابعين ودفع عددا منهم إلى تقديم بلاغات رسمية. عقب تقنين الإجراءات تم ضبط المتهم وبرفقته مدير أعماله، حيث عثر بحوزتهم على كمية من مخدري الحشيش والآيس بالإضافة إلى سلاح ناري غير مرخص. وبمواجهتهما بالتهم دي اعترف بحيازة المواد المخدرة بقصد التعاطي، كما أقر بأن الهدف المنشور أو الهدف من نشر تلك المقاطع هو زيادة نسبة المشاهدات وتحقيق أرباح مالية من الإعلانات والتفاعل الإلكتروني. التحقيقات كشفت أن المتهمين كانا يديران حسابات متعددة على أكثر من منصة ويعتمدان على إثارة الجدل كوسيلة لجذب المتابعين دون اعتبار للضوابط القانونية أو الأخلاقية. كما تبين أن المحتوى المنشور تم إنتاجه بشكل احترافي، ما يشير إلى وجود نية مسبقة لترويج هذا النوع من المواد. وقد تم اتخاذ الإجراءات القانونية اللازمة بحق المتهمين في إطار جهود وزارة الداخلية لمواجهة إساءة استخدام مواقع التواصل الاجتماعي والتصدي للمحتوى الذي يهدد السلم المجتمعي ويخالف الآداب العامة. وتؤكد الوزارة استمرارها في متابعة ورصد مثل هذه المخالفات حفاظا على القيم الأخلاقية والمجتمعية. وبيظهر محمد شاكر في مقطع بث مباشر بيتابعوا فيه الملايين وجلبت له شعبية كبيرة على منصات التواصل الاجتماعي، كما يوصف بأنه ملك اللايفات على تيك توك ونمبر 1 على التيك توك. وفي سياق متصل تواصلت الأجهزة الأمنية في مواصلة قبضتها الحديدية لتطهير المجتمع من المحتوى الغير لائق. ألقت الأجهزة الأمنية القبض على البلوجر كمان أمر الوكالة اسمها أمر الوكالة لاتهامها بنشر مقاطع فيديو بمواقع التواصل الاجتماعي تتضمن ألفاظا خادشة للحياء بالجيزة. وأعلنت وزارة الداخلية في بيانها أنه في إطار ورود عدد من البلاغات ضد صانعة محتوى لنشرها مقاطع فيديو بمواقع التواصل الاجتماعي تتضمن ألفاظا خادشة للحياء والخروج على الآداب العامة وإساءة استخدام مواقع التواصل الاجتماعي. وعقب تقنين الإجراءات تم ضبط المذكورة مقيمة بدائرة قسم شرطة إمبابة بالجيزة، وبمواجهتها اعترفت بنشر مقاطع فيديو المشار إليها لزيادة نسبة المشاهدات وتحقيق أرباح مالية، وتم اتخاذ الإجراءات القانونية. كما تم القبض على عدد من مشاهير التيك توك أبرزهم أم مكة وأم سجدة وسوزي الأردنية ومداهم ومدعية الانتساب للرئيس مبارك. مداهم محتوى خادش للحياة وممنوعات بالجملة، وده من أبرز الأسماء اللي تم القبض عليها. اسمه محمد خالد والمعروف بلقب مداهم، والذي واجه اتهامات بتقديم فيديوهات غير لائقة، بالإضافة إلى ضبطه وبحوزته مبالغ مالية محلية وأجنبية ومواد مخدرة. وتم توجيه تهم متعددة له أبرزها نشر محتوى غير أخلاقي وحيازة مواد محظورة. مروة يسري هي تاني واحدة تم القبض عليها من ضمن القائمة. الحملة شملت مروة يسري صاحبة حساب ابنة الرئيس محمد حسني مبارك، التي قررت جهات التحقيق تجديد حبسها 15 يوم على ذمة التحقيق بعد اتهامها بانتحال صفة ونشر مقاطع تشهير بحق فنانة معروفة زاعمة تورطها في قضايا تخص الإتجار بالأعضاء البشرية.
كمان في ام مكه وام سجده. الشهره السريعه اللي وصلوا لها يعني ما كانتش كافيه عشان تحميهم من المساءله، وتم القبض عليهم مؤخرا بعد نشرهم محتوى وصف بانه مثير للجدل ومسيء للاداب العامه، الى جانب تساؤلات اثيرت حول مصدر ثروتهم، واللي دفعت السلطات الى فتح تحقيق موسع بشان انشطتهم الالكترونيه. في كمان يعني تيك توكر اسمها علياء قمر، البلوجر يعني علياء مناديل صانعة محتوى تم اتهامها بنشر مقاطع فيديو بمواقع التواصل الاجتماعي تتضمن الفاظا خادشة للحياء والخروج على الاداب العامة واساءة استخدام مواقع التواصل الاجتماعي، وكذلك التشكيك في مصادر ثروتها. كمان سوزي الأردنية تم القبض عليها يعني من رجال المباحث، وفي يعني تم القبض عليها في القاهرة الجديدة على إثر بلاغات مقدمة ضدها، وتم اتخاذ الإجراءات القانونية اللازمة تجاه الواقع. وتلقت الأجهزة الأمنية بلاغات ضد سوزي الأردنية بسبب فيديوهات تقوم ببثها عبر منصات التواصل الاجتماعي، وعلى الفور انتقل رجال المباحث إلى مكان تواجدها وتم القبض عليها واقتيادها إلى قسم الشرطة ليتم التحقيق معها في الواقع. مرة تانية مشاهدينا بنبلغ حضراتكم تفاصيل جديدة كشفت عنها الأجهزة الأمنية في بيانها عن القبض على التيك توكر الشهير شاكر. وقالت الأجهزة الأمنية إنه أثناء القبض عليه على البلوجر شاكر ده تم العثور بحوزته على مخدر الآيس المسمى بمخدر الشيطان. وكانت الأجهزة الأمنية قد ألقت القبض على التيك توكر محمد شاكر معروف باسم شاكر محظور دلوقتي أثناء تواجده داخل كافيه شهير بمنطقة القاهرة الجديدة بعد توجيه عدة يعني اتهامات له تتعلق ببث محتوى مخالف عبر مواقع التواصل الاجتماعي والتربح من خلالها بشكل يخالف القانون. بينما ألقت قوات الشرطة كذلك القبض على المصور الخاص بالبلوجر اللي هو صانع المحتوى شاكر أثناء تواجده برفقته في منطقة التجمع الأول، وتم تحريز الهواتف مع المتهمين ونقلهم إلى قسم الشرطة. وإلى هنا تنتهي هذه التغطية مشاهدي ومتابعي الوطن لايف. نشوف حضراتكم في تغطية إخبارية جديدة. شكرا لطيب المتابعة وإلى اللقاء.